هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنساعدكم على فهم كيفية التعامل مع لابتوب Asus K3605Z بدءا من الضمان وصولا إلى خطوات التشخيص والإصلاح. إذا كنت تواجه مشاكل مع جهازك، فإن أول خطوة هي التأكد من حالة الضمان. تحقق من وثائق الشراء الخاصة بك. إذا كان جهازك لا يزال تحت الضمان، يمكنك الاستفادة من خدمات الإصلاح المجانية. بمجرد تأكيد حالة الضمان، يمكنك الاتصال بخدمة العملاء الخاصة بشركة Asus. تأكد من أن لديك رقم السيريال للجهاز، حيث سيساعد ذلك في تسريع العملية. في حالة عدم وجود ضمان، يمكنك الاستفادة من خدمات التشخيص المجاني التي تقدمها بعض مراكز الصيانة. بعد الاتصال بخدمة العملاء، ستتلقى تعليمات حول كيفية تسليم الجهاز. العديد من الشركات تقدم خدمة الاستلام من المنزل، مما يعني أنهم سيقومون بجمع الجهاز من منزلك وإعادته بعد الإصلاح. تأكد من توضيح المشكلة التي تواجهها بشكل دقيق عند التحدث مع ممثل خدمة العملاء، حتى يتمكنوا من تقديم أفضل الحلول الممكنة. عند تسليم الجهاز، سيقوم الفني بإجراء تحليل شامل للمشكلة. هذا يشمل فحص مكونات الجهاز، البرمجيات، بالإضافة إلى أي تحديثات قد تحتاج إليها. بعد الانتهاء من التشخيص، سيتم تقديم تقرير مفصل يتضمن تقدير التكلفة قبل الشروع في أي إصلاحات. تأكد من السؤال عن تفاصيل الضمان على الإصلاحات، حيث قد توفر بعض المراكز ضمانا على الخدمة المقدمة. هذا سيوفر لك الأمان في حال تكرار المشكلة لاحقا. إذا كانت المشكلة تتعلق بالبرمجيات، فقد يتمكن الفني من حلها في وقت قصير. أما إذا كانت المشكلة تتعلق بالمكونات المادية مثل اللوحة الأم أو القرص الصلب، فقد يكون الإصلاح أكثر تعقيدا. في هذه الحالة، تأكد من فهمك للخيارات المتاحة، بما في ذلك تكاليف استبدال الأجزاء. عند الانتهاء من الإصلاح، ستتلقى الجهاز مع تقرير يوضح ما تم إصلاحه وأي أجزاء تم استبدالها. إذا كان لديك أي استفسارات حول كيفية استخدام الجهاز بشكل أفضل، لا تتردد في سؤال الفني قبل مغادرتك. في النهاية، تذكر أن الحفاظ على جهازك في حالة جيدة يتطلب العناية الدورية. تأكد من تحديث البرامج وتطبيق الصيانة اللازمة للحفاظ على أداء الجهاز بأفضل شكل. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.